نبي بعد أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال شيخي الكريم إظهار الحق بن عبد الحميد قرأت الجامع الصحيح البخاري مع الإخوان على الحافظ الشيخ الكريم عبد السلام بن محمد البهتوي قال حدثنا محمد بن فضل الدين الجندلبي قال حدثنا الحافظ عبد المنان وزير بادي قال حدثنا السيد نذير حسين الدهلوي عن الشيخ محمد إسحاق الدهلوي عن الشيخ عبد العزيز الدهلوي عن أبيه الشيخ شاه ولي الله المحدث الدهلوي قال حدثنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي المدني قال حدثنا والد الشيخ إبراهيم الكردي المدني قال قرأت على الشيخ أحمد القشاشي قال حدثنا أبو المواهب أحمد بن عبد القدوس الشنابي قال حدثنا الشيخ شمس الدين محمد بن أحمد بن محمد الرملي عن الشيخ زكريا بن محمد أبي يحيى الأنصاري قال قرأت على الشيخ الحافظ أبي الفضل شهاب الدين أحمد بن علي بن هجر الأسقلاني عن إبراهيم بن أحمد التنوخي عن أبي العباس أحمد بن أبي طالب الحجاري عن السراج الحسين بن مبارك الزبيدي عن أبي الوقت عبد الأول بن عيسى بن شعيب السجزي الهروي عن أبي الحسن عبد الرحمن بن مزفر الداودي عن أبي محمد عبد الله بن أحمد السرخسي عن أبي عبد الله محمد بن يوسف الفربري عن محمد بن إسماعيل البخاري قال حدثنا أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فزيل عن أمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم والسلام.